Salam alaikum. Donc, Inch'Allah, on va l'exercice 12 sur les fonctions. Ok? Bien. Donc, on va ala barakatillah. Souhaitez un tableau entier. Écrivez des fonctions qui permettent de. Première fonction, trouver la valeur maximale des éléments du tableau T. Deuxième fonction, trouver la valeur minimale des éléments du tableau T. Troisième fonction, calculer la somme des éléments du tableau T. Et dernière fonction, calculer la moyenne des éléments des tableaux T. Bien. Et après, bien sûr, écrivez un programme qui effectue la lecture d'un entier n depuis l'entrée standard. Et bien sûr, après, bien sûr, créer un tableau d'entier t composé de n éléments qui sont aussi saisis au clavier. Et bien sûr, finalement, affiche à l'écran le maximum, le minimum, la somme et la moyenne de ce tableau t. Ok? Bien. Donc, شنو مطلوب منا في هاد لاكيسي؟ tout simplement غنكتب واحد دي فونكسيون اللي وحده غدير الماكسيموم ديال واحد الطابلو، لي زيليمون بيان سور اللي في هاد الطابلو، وحده المينيموم، وحده لا سوم، وحده الموين. اي ابخي بيان سور نكتب واحد بيان سور في لا فونكسيون برينسيبال مين انني نطلب من ليتيزاتور يسيزي لي واحد ان اليمون اولا واحد الان واحد اونتي ان، وبيان سور ابخي نديكلاري واحد طابلو تي دونتي. اوكي. Et bien sûr, نطلب منه يسيزي لي هاد الان اليمون ديال هاد الطابلو تي. et après bien sûr نافيشي لي الماكسيموم لو مينيموم ولا سوم ولا موين باستعمال هاد لي فونكسيون اللي درت قبل. متفقين؟ بيان. دونك ننتقلوا للبروغرام ديالنا. بيان. دونك اول حاجه بيان سور دونك هذا ليكزرسيس 12 وي و نو؟ دونك ليكزرسيس 12 وي. دونك كتبوا في الاول اكزرسيس 12. اوكي. بيان. دونك اول حاجه بيان سور ديفيني لي بيبليوتيك اللي غنخدم بهم. باغ اكزومبل انا نخدم دابا اي ستريم، دونك انكلود اي ستريم اوكي. من بعد using namespace std point virgule, et bien sûr la fonction principale main int main, les parenthèses et les accolades, et finalement return 0. oui ou non? Bien. بالنسبة les fonctions de déclaration ديال les fonctions toujours كتكون bien sûr avant la fonction principale main. يعني tout simplement كنديروها، ولا كيفاش كنبغيو نديفيني واحد الفونكسيون كنديروها قبل. متفقين؟ دونك يعني فونكسيون راه تعرفنا عليها هي واحد سوب بروغرام. متفقين؟ بيان. دونك اول فونكسيون بيان سور هي كوا اللي كتحسب ليا الماكسيموم. بالنسبه بيان سور الماكسيموم بيان سور غيكون كذلك اونتي، يعني جو سامبلومون هاد لا فونكسيون اللي غتكون بيان سور غنسميها ماكسيموم بيان سور غتورني ليا واحد اونتي. وي نو؟ باسكو الطابلو متكون من لي زونتي. متفقين؟ بيان. دونك اول حاجه بيان سور لا فونكسيون اللي غتورني ليا بيان سور اول حاجه يعني كتاكد شنو غتورني لك هاد الفونكسيون، يعني التيب ديال الريزولتا اللي غادي تعطيك هاد لا فونكسيون. متفقين؟ دونك باغ اكزومبل نسميها ماكسيموم. اوكي. bien. Et bien sûr, entre les parenthèses, نكتب les paramètres ou les accolades, bien sûr, avant les parenthèses. Ou après les parenthèses. Bien. Donc les paramètres. شنو غنحتاج bien sûr باش نحسب bien sûr الماكس ديال كوا ديال واحد الطابلو. ماكس ديال واحد الطابلو. دونك tout simplement خصني الطابلو سي يعني وكنقدر نحسب bien sûr ديريكتومون الماكسيموم ديال هاد الطابلو. وبيان سور كذلك غنحتاج لا طاي، حيت لا طاي بيان سور باش نعرف لا ديمونسيون ديال هاد الطابلو. متفقين؟ يعني لا طاي ديالو. متفقين؟ بيان. دونك programme il est là. Bien. Donc paramètres bien sûr غيكون عندنا bien sûr tableau. Donc bien sûr de type int. Donc نسميه t. وي بالنسبه bien sûr فاش البارامتر بلاتي غنقولها لكم دابا bien sûr لا طاي int par exemple n نسميه n لا طاي. بيان. بالنسبه bien sûr tableau يعني عباره عن بوينتر، سوا يعني البارامتر نكتب على هذا الشكل بيان سور اونتر لي كروشي ما كنكتب والو. متفقين؟ هذا يعني قلت لكم الطابلو هو بارامتر، سوا كنكتب بهذا الفورم سوا تو سامبلومون كندير ايطوال تي تو سامبلومون كوم سا. الا درت ايطوال تي ولا يعني تي اونتر لي كروشي راه بجوجهم صحاح. متفقين؟ بيان. دونك نخليو دابا هادي والفونكسيون اللي غتجي من بعد نديرو ايطوال تي. متفقين؟ بيان. دونك دابا غنحسب بيان سور الماكسيموم. دونك شنو غادي نطلب؟ باغ اكزومبل نديكلاري واحد الفاريابل اللي نسميه ماكس. اوكي. وفي نفس الوقت نديكلاري واحد الكونتور اللي نستعمل في واحد البوك اللي غيدور لي على الطابلو. اوكي. صاي دونك هادشي اللي غنحتاج. بيان. بالنسبه للماكس غنانيسياليزي البروميير فالور في هاد الطابلو، يعني ماكس غوسوا تو سامبلومون تي انديس 0. وي و نو؟ اولا تي كروشي 0. بيان.
من بعد اف او لا فور باردون غنستعمل واحد البوكل اي ايكال زيرو بيان سور هنا راه ديكلاريت اي ها هي بيان سور اي بليس دونك لانكريمونطاسيون ديال بيان سور اي ديال الكونتور اي انفيريور ستريكتومون ا ان لا ديمونسيون. بالنسبه هنا بيان سور ما نبداش من زيرو، بغيت نبدا من زيرو ماشي مشكل، من الاحسن نبدا من ا. متفقين علاش غنبدا من ا؟ حيت باسكو يعني ماكس راه انيسياليتو بتي زيرو. متفقين بيان. اي من بعد تو سامبلومون غندير بيان سور واحد تيست ديالي. دونك هنا بيان سور غندير لي زاكولاد وغنقول بيان سور اف لا كان تو سامبلومون كوا الماكس انفيريور ا تي انديس اي. دونك تو سامبلومون في هذه الحاله بيان سور الماكس غيولي تو سامبلومون هو تي انديس اي، يعني هذا هو اللي كبر. متفقين يعني تو سامبلومون الماكس غوسوا تي دونك كون تي انديس اي او لا كروشي. متفقين بيان صاي. دونك بيان سور دابا حصلت على تو سامبلومون على الماكس اي بيان سور ما بقى لي غير بيان سور ندير روتور هاد الماكس اللي حصلت عليه. متفقين بيان صاي. يعني الفونكسيون فاسيل ماشي شي حاجه صعيبه. متفقين تري بيان. نفس الشيء مع المينيموم. دونك نتكوبي هادشي ونخدم يعني نموديفي هادشي وندير المينيموم. متفقين بيان. قلت لكم بيان سور هنا نقدر ندير ايطوال تي. دونك نديروها دابا ايطوال تي بيان. بالنسبه كذلك هنا ندير باغ اكزومبل فاريابل غنسميه مين. اوكي بيان. وغادي انيسياليزي بتي زيرو كذلك نفس الشيء. وهنا بيان سور يكون العكس. اوكي هنا بيان سور سوبيريور وهنا بيان سور مين. متفقين بيان. اي بيان سور ايسي مين حيت بيان سور لا كان المين سوبيريور تي اي دونك بيان سور خاص يولي تي اي هو المين. هذاك الشيء بيان سور كندير مين غوسوا تي اي. متفقين بيان سور غنريتورني المين صي. دونك يعني الامور واضحه بيان. دونك دابا بقات لي بيان سور لا فونكسيون لا سوم ولا فونكسيون موين. بيان نبداو بلا فونكسيون موين. بيان سور لا سوم بيان سور لا فونكسيون سوم هي اللي كتحسب لي لا سوم ديال توت لي زيليمون هادو. متفقين بيان. دونك يعني تو سامبلومون حتى هي غتريتورني لي واحد نومبر اونتي باغ اكزومبل نسميها سوم. اوكي بيان سور لي بارامتر شنو غنحتاج كذلك؟ غنحتاج بيان سور لو نون ديال الطابلو و بيان سور لا تاي وي و نو بيان اي لي زاكولاد بيان. دونك اول حاجه بيان سور نديكلاري واحد لونتي اللي نسميه باغ اكزومبل اس اللي غنخزن فيه هاد لا سوم وغانينيسياليزي بزيرو. بوكوا باسكو يعني فاش كندوي على السوم كندوي على زائد بليس. اوكي يعني بليس تو سامبلومون خصني انيسياليزي بزيرو باسكو يعني ليليمون نوتر بالنسبه للوا بليس دونك هو زيرو. دونك تو سامبلومون اوكي بيان. دونك انت اس غوسوا زيرو بيان. دونك تو سامبلومون دابا شنو غادي ندير؟ غندير بيان سور واحد البوكل فور و بيان سور نديكلاري واحد الكونتور غنسميه اي بيان سور غوسوا زيرو اي بليس l'incrémentation ديال هاد الكونتور اي انفيريور بيان سور ستريكتومون على لا تاي بيان. تو سامبلومون دابا شنو غندير تو سامبلومون اس بليس ايغال كوا تي كروشي اي بيان بوان فيرغول. يعني هادي تو سامبلومون راه هي اس غوسوا اس بليس تي انديس اي. متفقين بيان بحال كندير هادي ولا هادي راهم بحال متفقين تري بيان. دونك صاي. دونك دابا بيان سور حصلت على لا سوم بقى لي بيان سور ندير روتور بيان سور الريزلتا ديالي اللي هي بيان سور كوا هي هذيك لا سوم. دونك يعني تو سامبلومون غندير هنا بيان سور روتور الريزلتا ديالي اللي هي بوتيت اس بيان. دونك لاحظوا معايا مزيان هنا بيان سور ما درت لي زاكولاد في بيان سور في البوكل فور. بوركوا باسكو عندي اون انستركسيون اون سول انستركسيون دونك ما كاينلاش. متفقين بيان. دونك اي بيان سور ديرنيير فونكسيون هي موين. بالنسبه للموين بيان سور غتكون بيان سور فلوت. بوركوا باسكو بيان سور فاش غندير لا سوم وغنديفيزي على لو نومبر ديال لي زيليمون. متفقين تري بيان. دونك لاحظوا معايا هنا بيان سور غندير واحد التعديل. دونك لاحظوا معايا فلوت اوكي باغ اكزومبل نسميها موين. اوكي بيان. لي بارامتر بيان سور كذلك غنحتاج لو نون ديال الطابلو وكذلك لا طاي ديال الطابلو. اوكي بيان. اي بيان سور لاحظوا معايا مزيان عوض ما غنبقى نكتب عاوتاني نحسب لا السوم هادي غنستعمل هاد لا فونكسيون تو سامبلومون. يعني تو سامبلومون شنو غندير؟ غنستعمل هاد لا فونكسيون و صاي. دونك يعني هاد لا فونكسيون كترجورني ليا واحد لونتي اللي هو السوم ديال توت لي زيليمون. دونك تو سامبلومون عندي الطابلو دونك كنحسب لي بيان سور لا سوم بهاد لا فونكسيون. متفقين باش تفهموا مزيان؟ باغ اكزومبل غنديكلاري واحد الفاريابل باغ اكزومبل نسميه موين كوم سا اولا ام او اي بيان. دونك هاد ام او اي تو سامبلومون ام او اي reçoit quoi? Reçoit la somme. Mais la somme, bien sûr, غنستعمل la fonction. يعني somme. وغندير entre les parenthèses les paramètres. Les paramètres, tout simplement, هو t
فيرغيل و بيان سور ان لا تاي بيان سور هادشي اللي كاين هنا في لا بارامتر ديال لا فونكسيون موين متفقين بالنسبه فاش كتبغي تستعمل لا فونكسيون ما كديرش لي تيب اوكي ديال لي بارامتر كدير ديريكتومون كوا لي بارامتر اللي غادي تكالكيل و بيان سور غنديفيزي هادشي على ان تو سامبلومون صاي دونك يعني هادشي اللي كاين مي بيان سور هنا ان نورمالمون خصو يعطيني سوبيريور ايكال ا باسكو عندي هنا لا ديفيزيون يعني خصو يكون بيان سور سوبيريور ايكال ا نقدر نقول ليه هنا نقول ليه بان اف بيان سور نقول ليه بيان سور الا كان ان ديفيرون ا زيرو تو سامبلومون متفقين بيان عاد بيان سور يحسب لي بيان سور هاد لا موين اوكي اي بيان سور في الاخير بيان سور ريتيرن هاد الريزلتا ديالي اللي هي موين ريتيرن بيان سور موين اوكي موين صاي دونك هادو بيان سور هما لي فونكسيون دونك ماكس ماكسيموم مينيموم اي الصام اي بيان سور موين بيان دونك دابا تو سامبلومون شنو نطلب مني من بعد غنطلب من اليوتيزاتور يطابي ليا واحد الاونتي اوكي بيان سور يكون بوزيتيف بيان سور يكون في بيان سور لو نومبر ديال لي زيليمون اللي غنسيزي في الطابلو اوكي تو سامبلومون ici bien sûr bien sûr int grande n نسميه هنا grande n ونقول لي bien sûr نستعمل par exemple the while par exemple يقدر يعطي لي نيجاتيف اوكي دونك سي اوت ونقول لي bien sûr donner la taille du tableau ok bien et bien sûr غنخزنو في كوا في grande n يعني سي ان bien sûr grande n bien دونك لاحظوا معايا مزيان هنا بالنسبه للكونديسيون وايل باغ اكزومبل انا تو سامبلومون هنا نقول ليه لا تاي بيان سور يقدر بيان سور خص يكون بيان سور سوبير ريستريكسيون موان زيرو اوكي دونك هاديك الشيء ندير كروند ان انفيريور و ايكالا زيرو يعني بيان سور هنا نقدروا نحيدوا هاد الاف متفقين بيان حيت باسكو يعني ما غاديش نستعمل هاد الفونكسيون الا وكان بيان سور ان مالو ديفيرون زيرو بغيت نخليها ماشي مشكل متفقين تري بيان بوان فيغيل ما تنساوش باسكو استعملنا لا بوكل دو وايل بيان دونك دابا بيان سور حصلت على كوا على بيان سور على لا طاي ديال هاد الطابلو بيان دونك من بعد نديكلاري بيان سور الطابلو اللي غنسميه انت غنسميه تي بيان سور اونتر لي كروشي بيان سور كنكتب بيان سور لا ديمونسيون اللي هو غروند ان متفقين بيان دونك كنسيزي دابا بيان سور لي زيليمون نقدر نستعمل واحد الفونكسيون اللي نسميها باغ اكزومبل رومبليساج اوكي دونك نستعمل واحد الفونكسيون اخرى متفقين دونك نديرها بيان سور حنا ما عندناش مشكل بيان سور هاد لا فونكسيون غتكون دو تيب فويد بوركو فويد باسكو بيان سور ما غاتريتورني ليا والو غادي تخدم لي واحد الخدمه يعني بروسيدور كاين عندنا فونكسيون اللي كتريتورني ليا واحد الريزلتا وكاينه واحد الفونكسيون ما كتريتورني ليا والو كتخدم ليا متفقين بيان دونك بيان سور ريتورن pardon ici return mais le type void يعني الفيد اوكي void bien sûr نسميها par exemple remplissage اوكي bien donc les paramètres tout simplement غنحتاج bien sûr كذلك le nom ديال الطابلو ou bien sûr la taille tout simplement متفقين bien بيان سور هاد لا فونكسيون رومبليساج ما مطلوباش منا من في ليكزيرسيس مي انا بغيت نديرها متفقين باش نعرفوها بيان دونك تو سامبلومون اشنو غادي ندير بيان سور باش نرومبليسي واحد طابلو تو سامبلومون يعني الامور واضحه دونك تو سامبلومون لاحظوا معايا مزيان دونك غنستعمل واحد لا بوكل فور و بيان سور غندير واحد الكونتور نديكلاري واحد الكونتور في الانتيريور ديال البوكل اي ريسوا 0 اي بيان سور اي بليس بليس ici bien sûr i inférieur strictement à quoi à la dimension اللي هو بوزيت ان متفقين يا من بعد نقول لي بيان سور يعطيني لي زيليمون دونك سي اوت دونك نقول لي باغ اكزومبل سيزير اولا سيزير la valeur numéro par exemple on va dire bien sûr هنا i plus 1 pourquoi i plus 1 parce que bien sûr كيبدا لي من 0 انا ما نقولش لي نيميرو 0 ما نقول لي نيميرو 1 اكسيتيرا جوسكا نيميرو 1 بيان اي اند لاين ما كاينلاش اند لاين باسكو بيان سور باش ديريكتومون تافيشا وهنا قبل ندير واحد دو بوين اوكي بيان اي بيان سور سي ان غنخزن في كوا في الطابلو الاسم ديالو هو تي وبيان سور هنا لانديس اي صاي دونك بيان سور هذا هو الرومبليساج كذلك نقدر نستعمل واحد لا فونكسيون لافيشاج باش نافيشي الطابلو دونك فويد نسميها باغ اكزومبل افيشاج اللي غتافيشي ليا الطابلو اوكي باغ اكزومبل افيشي بواحد الشكل اللي غيكون اوريزونتال
وندير bien sûr entre les valeurs ندير واحد l'espace. OK. Donc affichage des paramètres كذلك bien sûr يكون عندي النوم ديال الطابلو ou bien sûr la taille. OK. Bien. Donc les accolades et bien sûr باش نافيشي bien sûr tout simplement واحد الطابلو غنستعمل كذلك واحد البوك. دونك نقدر ندير هادشي كوبي كولي ما كاين لاش نعاود نكتبو. OK. Bien, on copier-coller. Et bien sûr, tout simplement, on dit out. Tout simplement, l'élément d'y aller, bien sûr, comme ça. OK, donc, dire le grand espace. Ou là, tout simplement, on dit anti-slash T. Le on dit anti-slash T, c'est vrai. Ça fait bien, il y a une tabulation. OK, bien. Donc, bien sûr, on a T indice. Bien. Et bien sûr, tout simplement, les barrettes affichées, bien sûr, tableau horizontal. يعني les éléments يكون bien sûr ما بيناتهم واحد سميتو واحد كوا واحد ليسباس. ونخرج من البوك ندير واحد اند لاين سي اوت اند لاين بوان فيك. سواء ندير اند لاين بغيت ندير اند لاين ولا ندير تو سامبلومون بحال كوم سا ندير واحد لي اونتر غيمي كنكتب اونتي سلاش ان يعني بحال متفقين نكتبهم انا بجوج متفقين ماشي مشكل. بيان دونك بيان سور دابا انت ديكلاري الطابلو. دونك دابا غندير الرومبليساج يعني تو سامبلومون فاش غنجي نستعمل هاد لا فونكسيون كنستعملها ديريكتومون متفقين حيت ما كتغيرني ليا والو يعني فويد يعني كنستعملها ديريكتومون يعني نسميها بيان سور هنا رومبليساج اونتر بيان سور لي بارونتيز كنكتب بيان سور النون ديال الطابلو اللي هو غران تي بيان سور اي بيان سور فيرغيل ومن بعد كنكتب لا ديمونسيون اولا لا تاي ديال هاد الطابلو. بيان بوان فيرغيل. بيان دونك دابا لا رومبليساج سهل. بيان بالنسبه كوا لافيشاج دونك ندير لافيشاج كذلك باش نتيستيها حتى هي لافيشاج. اوكي دونك جو سامبلومون كذلك لي بارامتر عندي بيان سور النوم ديال الطابلو وكوا ولا ديميسيون. هنا بالنسبه فاش كندوي على النوم ما كنديرش لي كروشي متفقين ما كنديرش لي كروشي كوم سا متفقين تري بيان بوان فيكي. كذلك هنا في افيشاج ما كتغيرني ليا والو باسكو يعني تيب فويد. اوكي يعني كنستعملها ديريكتومون. بيان دونك دابا بيان سور بقى لي نافيشي الماكس و كوا والمين و بيان سور و لا سوم اي لا موين. اوكي حيت هادشي اللي بغاو من بعد متفقين. ديغنيير كيستيون افيشي ليكرون ولا بيان سور لا ماكسيموم مينيموم سوم موين. بيان دونك تو سامبلومون غندير ديريكتومون نقدر نستعمل بيان سور ديريكتومون لي فونكسيون في سي اوت. بوركوا باسكو بيان سور كيغيتيرني ليا واحد الاونتي متفقين. بيان دونك مثلا نقول ليه لا اولا لو ماكسيموم اي بيان سور كنستعمل ديريكتومون لا فونكسيون اللي سميتها بيان سور ماكسيموم اونتر لي بارونتيز كنكتب بيان سور لو نوم ديال الطابلو و لا تاي ولا لا ديمونسيون. اوكي ان بوان فيرغول. بيان دونك لا ميم مانيير بالنسبه نقدر ندير هنا واحد اند لاين غوتور على لين اند لاين. كنتمنى تكونوا يعني كتفهموا معايا حتى هاد فريمون ساهل متفقين. هادشي ضروري خاصكم كوا تابليكيو عندكم في البروغرام متفقين. دونك مينيموم اي هنا بيان سور لا فونكسيون هي مينيموم اي بيان سور تو سامبلومون لا ميم مانيير بالنسبه لا موين. دونك لا موين اي هنا بيان سور لا فونكسيون هي موين بيان سور موين. اوكي بالنسبه بيان سور نديرو لا سوم قبل. اوكي باسكو يعني لا سوم يعني ناخذ نفس اللوغ لا سوم اي بيان سور ici la fonction somme. بيان دونك نشوف نكومبيلي واش عندي شي بروبليم. Ah oui, ما بدلت لو نون مينيموم باردو ici مينيموم. اوكي بيان خليت نفس النون. دونك مزيان تري بيان. دونك دابا ليكزيكسيون نيكزيكوتي البروغرام باش نشوف واش عندي بيان سور هادشي فري. بيان باغ اكزومبل دوني لا تاي دو طابلو باغ اكزومبل نعطيه 5 باغ اكزومبل سيزير لا فالور نيميرو 1 ديال الطابلو باغ اكزومبل 8 2 moins 10 par exemple 5 4 et bien sûr لاحظوا معايا l'affichage هو 8 2 moins 10 5
est 4. Et bien sûr, le maximum est 8. Le minimum est moins 10. La somme est 9. Et la moyenne est 1. bien sûr. لاحظتوا معايا bien sûr. هذاك الشيء bien. كنتمنى تكونوا فهمتوا معايا. bien sûr هادشي tout simplement انا درت واحد في لافيشاج لا فونكسيون لافيشاج. فيني لافيشاج il est là. هنا par exemple tabulation نقدر نديرها après bien sûr premier élément. donc نديرها ici. ok donc نعاود l'exécution. par exemple هاد المره ناخذ شي 7 éléments par exemple 7. donc par exemple 5 100 par exemple 2 moins 50 par exemple 3 9 10 par exemple. لاحظوا معايا l'affichage 5 10 2 moins 50 3 9 10. et bien sûr le maximum est, le minimum est, et la somme est, et bien sûr la moyenne est. متفقين très très bien. donc là لاحظتوا معايا bien sûr oui هذاك الشيء correct. bien بالنسبه bien sûr هنا لاحظتوا معايا ان الموين كيعطيه ليا bien sûr toujours اونتي. وحنا bien sûr درنا في لا فونكسيون bien sûr هنا درنا فلوت ولكن ما كيغيتورنيش ليا فلوت. علاش بوكوا باسكو السوم هذه كتغيتورني لي واحد الاونتي هنا اونتي. يعني باش نحل هذا البروبليم كندير اونتر بارونتيز فلوت. يعني تو سامبلومون هذاك الشيء اللي غتغيتورني ليا السوم غنحولو فلوت وعاد من بعد نديفيزي. نعاود عاوتاني dernière exécution باش bien sûr نكونوا نهينا ليكزارسيس. باغ اكزومبل غندير 6 éléments. donc par exemple 10 5 moins 8 2 3 6 comme ça. donc bien sûr لاحظتوا معايا دابا ici عطاتني bien sûr 3 ولكن اصلا غنلقاوها 3. علاش؟ حيت لا باغ اكزومبل 15 moins 8 donc bien sûr غتبقى لي bien sûr 7 8 9 10 11 12 et 12 plus 6 يعني 18. donc 18 divisé par 6 donc bien sûr غتعطيني tout simplement 3. donc la résultat il est correct. بالنسبه نقدروا نديروا شي اكزامبل اخر اللي غتكون bien sûr le résultat ماشي ما تكونش bien sûr الموين ما يكونش bien sûr entier. يعني يقدر يبغيني يكون فلوت باش تشوفوا bien sûr داك الشيء فري. par exemple 1 5 3 5 7 9 3 et 1 par exemple. لاحظوا معايا وستي عطاتني لا موين اي 4. دونك غنكونوا عاوتاني درنا نفس البروبليم. نعاود عاوتاني. دونك باغ اكزومبل غندير هاد المره غير 2 زيليمون باش ما نضيعوش الوقت حيت ضيعناه ما يكفي. دونك غير 2 زيليمون وندير باغ اكزومبل 5 و باغ اكزومبل 3 نو ندير 4 باغ اكزومبل 4 وي. دونك عندي بروبليم في لا فونكسيون موين. علاش؟ حيت يعني هنا انا خاصني بيان سور تكون الريزولتا فلوت يعني ريال. بيان دونك فين كاين بروبليم moyenne donc t donc la moyenne est بالنسبه لا moyenne il est là donc correct. هادشي ما عرفتش فين كاين بروبليم مي باش نحلو هاد البروبليم نحيدو هاد الاف هادي ونديرو واحد انت نديرو باغ اكزومبل سميه اس بيان سور نروبلاسي بيه بيان سور اولا نانيسياليزي بهاد لا سوم هادي. اوكي ومن بعد هنا ندير اس ديريكتوم which it is. donc l'exécution par exemple 2 éléments on a par exemple 5 ou 4 aussi عطاتني bien sûr la moyenne est 4. mais pourquoi كاين شي problème؟ oui le problème il est là bien sûr parce que هنا عندي bien sûr فلوت. donc bien sûr نقدر نرجع داكشي اللي كان قبل. هادشي ماشي هو البروبليم درتو هنا فاش درت بيان سور ديكلاريت موين ديكلاريتو اونتي. اوكي دونك فلوت باردون حيت بيان سور مع المرات يعني غير في لي تيب ديال لي فاريابل كيوقع مشكل. دونك ليكزيكسيون دابا دونك دو زيليمون باغ اكزومبل 2 دونك باغ اكزومبل نعطيه 5 و 4. اوكي دونك بيان سور لاحظوا معايا هاد المره 4.5. دونك بيان سور دابا مزيان. كنتمنى تكونوا فهمتوا معايا هاد ليكزارسيس اي بون كوراج.